هون الفيلا هيك، هاي الفيلا. في هون باركنات، باركنات داخلية، في مسبح بوش من وراء. في هون هاي منطقتها، منطقة جدا حلوة. في باركنات متوفر في الخارج، مستقلة طبعا. تدخل هون هيك، شرحة جدا الفيلا. عندك هون المجلس، هذا المجلس، هاي حمام. عندك هون غرفة طعام. عندك هون في تحت طبعا الحوش الخلفي، في الحوش الخلفي. في هون مطبخ داخلي، في مطبخ تحت تحضيري. في هون الحوش الخلفي. في هون ال basement تحت، باركنات السيارة. تحت طبعا في غرفة الخدامة وغرفة الغسيل. عندك هون الطابق الأول، في هون غرفة ماستر، في هون كمان غرفة ماستر وصالة، في هون كمان غرفتين ماستر. في هاي غرفة الماستر الرئيسية، مساحتها كبيرة. غرفة الماستر الرئيسية. في هون كمان ماستر، خزانة بالحائط.